النهارده جايبين لكم مكنه زبادي صناعي، هي اشهر مكنه زبادي في مصر باقل سعر الحمد لله في سنتر رؤوف. بس تعالوا الاول نتكلم عنها ونعرف هي بتشتغل ازاي، ونعرف كمان الطريقه الصح لعمل الزبادي عشان نوفر كتير جدا في رمضان ونقدر نستفاد من اكبر عدد ونعمل زبادي بكل انواعه. اول حاجه في الزبادي بنجيب معانا طبعا البولات، بنجيب معانا لتر لبن وبنخليه يسخن ويغلي، وبعد كده بنسيبه يبرد لحد ما يبقى دافي خالص، ما يبقاش سخن، يعني دافي عادي جدا. وبنحط منه شويه في قلب البوله. بنجيب بوله طبعا اكليريك اهي، بنحط فيها شويه، مش الكميه كلها. وبعد كده بنجيب علبه زبادي اهي، علبه عاديه خالص بنحطها عليها طبعا. وبنجيب بعد كده معلقه لبن بودره، بس دي اختياري، يعني مش كل الناس تحطها وعادي يتعمل من غيره. طبعا احنا بنحط معلقه اهي، اهي معلقه صغيره طبعا. وبعد كده بنضربهم في بعض او بنخلطهم في بعض كويس. انا بقى هخلطها لكم المره دي في المضرب بتاع النسكافيه التركي اهو. المضرب ده تركي يا جماعه، بضمان 3 سنين من سنتر رؤوف. ده برده هنعمل عليه عرض حلو جدا الفتره اللي جايه. طبعا بنضربهم كويس كده اهو، اهي، لحد ما نحس ان الاثنين بقوا خلاص، الاثنين واحد. بعد كده بنجيب اللبانه بتاعتنا ونفضي ديت على الكميه كلها اهي، فضيناها على الكميه كلها اهو. وبعد كده بنكمل فيهم اهو لحد ما يتقلب كويس. طبعا بقى احنا هنعمل، بما ان مكنه صناعي هي 8 كوبايات، وده عدد حلو جدا وكافي جدا ان احنا نعمل بيها زبادي كل يوم في رمضان. فاحنا نقسم الكميه طبعا، لان الزبادي بيبقى اختياري. ممكن اعمل بقى زبادي بالفواكه، ممكن اعمل زبادي بالسكر طبعا اختياري، ممكن اعمله زبادي ساده. فانا هجيب 4 كوبايات وهحط فيهم هيبقى ساده خالص اهو، اهو. ده كده بالنسبه عندنا الاول 4 كوبايات. طبعا احنا عملناهم بالشكل اللي انتم شايفينه ده، وده هيبقى زبادي ساده. طبعا انا بعد كده بقى عايز اعمل زبادي بالفراوله مثلا للاطفال. طبعا بقوم جايب الفراوله وبخليها بضربها من غير ميه، يعني عشان تبقى جامده كده وماسكه نفسها. طبعا بنحط الكميه اهي كلها وبعد كده بنجيب تاني بنضربها كويس عشان خاطر يبقوا مخلوطين كويس اهو، شايفين اهو. طبعا اللبانه اللي انا غليت فيها اللبن دي لبانه عبود، دي جرانيت عبود بضمان 10 سنين من سنتر رؤوف. يعني لو لا قدر الله خدتوها حصل فيها اي حاجه بترجعها لنا. طبعا بعد كده بقى المكنه وهي شغاله، شايفين بقى الارقام اللي تحت دي؟ المكنه دي بنسيبها شغاله 4 ساعات. طب الارقام اللي تحت دي بتاعت ايه بقى يا رؤوف؟ الارقام دي بتاعت عدد الساعه اللي احنا عملنا فيها. يعني انا دلوقتي ببص في الساعه لقيتها 8 وربع، يبقى هتبدا من 8 عشان اسيبها 4 ساعات اهو. بقوم جاي على رقم 8 اهي، وعاملها على رقم 8 عشان ابقى عارف ان هي كده هتقعد 4 ساعات. وبعد كده بغطيها كويس اهو. طبعا غطيناها كويس وبنسيبها مده ال4 ساعات. المفروض ان انا كنت اسيبها 4 ساعات، بس انا سبتها ساعتين ونص طبعا عشان الوقت وعلشان خاطر احنا الوقت معانا مش سامح. فتعالوا هنشوفها بعد ساعتين ونص. طبعا هي مشبره، فده دليل كويس جدا ان هي شغاله حلوه قوي، فبالتالي المكنه معانا ممتازه. العلامه دي مش مالهاش دعوه بدرجه حراره او غيره، دي زي ما احنا قلنا ان هي من 1 ل 12. احنا بنشوف احنا ظابطينها من الساعه كام. لو احنا ظابطينها من الساعه 4 بتبقى من 4، من 8 بتبقى 8، زي ما احنا زي ما انا فهمتكم كده. اما تعالوا بقى نجرب. بنفتح طبعا الكوبايات، ادي هي يا جماعه اللي بالفراوله، وادي الزبادي العادي. طبعا اللي بالفراوله مش ماسكه نفسها وهي دافيه اصلا اهي خالص، بس اللي بالزبادي شكلها ايه، مسكت نفسها اهي، بقى زبادي حلو جدا اهو، اهو. لا زبادي، هو زبادي اهي، يعني شايفين تقيل اهو، وزي الفل زي الفل. اما اللي بالفراوله محتاجه تتساب بقيه ال4 ساعات. اما بالنسبه للغطيان اللي انتم شايفينها دي، الغطيان دي عشان تغطوا بيها الكوبايات اهي وتحطوها في قلب الثلاجه او تتعامل في قلب الثلاجه. ممكن بقى تحطوا عليها عسل، تحطوا سكر. السعر بتاعها ايه هو بقى؟ احنا بنقدم اقل سعر في مصر، بنقدم مكنه الزبادي الصناعي ب 390 جنيه، 390 جنيه متاح شحن لكل المحافظات في مصر. اطلبوها، انتظروا كل جديد باقوى الخصومات واقوى الاسعار من سنتر رؤوف. شكرا.